السماوات والأرض بقادر على أن يحكم مثله، ذلك الله يهدي وله كن فيكون. سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. لا يخفى عن رحيم التبارك الذي بيده القوة على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات.
ذاق ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت ورجع بصرتها من فطور ورجع بصرك رزق قلبي لك قصر فاسق وفاسق واخزي سبان الدنيا في مصابيح وجعلناها رجول الشياطين واحلالا وعذاب السعير والذين كفروا جهنم عذاب جهنم وبئس المصير اذا القوا فيها سمعوا لها شهيد وهي تفور كامل في كل الغيب كلما رؤي فيها بهتانا قتلتها الفئات المليئه